عليكم شباب، طبعا جاي تشوفون الكارت هذا. يعني اكو طريقة جديدة لإعادة تعبئة الرصيد، يعني إعادة تعبئة الرصيد تقدر تعبيه مرتين بدون ما تعلم الشركة. يعني انا النصيحة للاخوان، احسن من رصيد ب6.5 وجاي تتعب عليه وتطلع لك 6000 وذبن على الرصيد، تقدر تعبي رصيد بال5 مرتين. شوف انا هسه هذا الكارت عبيته طبعا وعبيته ثاني مرة، يعني هاي معلومة تفيدكم. شوف تجيب جقارة او يعني البنات ما تدخن اعتيادي، بس الشباب يعني يدخنون، او واحد من عندكم يدخن جقارة يجيب جقارة. شو تسوي؟ تحط الجقارة جوا، يعني شوف حاول، شوف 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 شوف، جاي تشوف وياي، راح ينمسح عندك رقم الكارت، انمسح. تقلب الكارت من ورا، يعني ما تشوف الحرق ماله يعني مباشرة. شو تسوي؟ تجيب الكارت تنقع بالماي لمدة يعني دقيقة، أقل الدقيقة، ها راح يطلع عندك الكارت. شو تسوي؟ تذبه على صفحة تشربه بميته. وعليكم السلام ورحمة الله.